بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبعد. فاللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، حديثنا موصول حول تثبيت الإيمان في مواجهة الصعاب والأحزان. اليوم نضيف جرعة سريعة، وهي إن من وسائل تثبيت الإيمان في هذا السياق أن نضع الدنيا في حجمها الحقيقي. نضع الدنيا في حجمها الحقيقي. ليه؟ لأن الإنسان لا قدر الله إذا أصيب بضائقة أو مشكلة فإنه تضيق عليه الدنيا، لأنه حاصر معنى الحياة في هذه المشكلة. فلما تكبر مفهوم الحياة هتلاقي الدنيا طلعت صغيرة. إزاي الكلام ده؟ الدنيا حجمها بيظهر بأمرين. الأمر الأول أن تعلم أن وجودنا في هذه الدنيا وجود مؤقت، والأمر الثاني أن تعلم أن هذه الدنيا تتبعها الحياة الآخرة التي هي خير وأبقى. فإذا قيست الدنيا هذه بالآخرة رياضيا لن تساوي شيئا. خلينا نبسط. إيه قيمة الواحد مقارنة بمليون؟ يعني معاك $1,000,000، واحد قال لك اديني دولار، صعبة دي. واحد مقارنة بالمليون لا شيء. طيب لو معاك بليون، الواحد ده قيمته ايه بمقارنة بالبليون؟ طب لو معاك تريليون، الواحد قيمته ايه مقارنة بالتريليون؟ كذلك بقى، طب الواحد قيمته ايه مقارنة بالما لا نهاية؟ فهو ده المقصود، أن تضع الدنيا في حجمها الحقيقي. لما الإنسان يضع الدنيا، ولذلك بعض الصالحين كان يقول: من جعل الموت نصب عينيه لم يبال بضيق الدنيا ولا بسعتها. فنحن في هذه الدنيا ضيوف. فلما الإنسان تتكون عنده هذه المفاهيم يستطيع بها أن يتجاوز الأحزان. ولذلك سيدنا ابن مسعود رضي الله عنه كان يقول: ما منكم إلا ضيف وماله عارية، فالضيف مرتحل والعارية مؤداة. فالضيف مرتحل والعارية مؤداة. كان الشيخ الغزالي محمد الغزالي يقول: مرة نزلت يوما بفندق، فلما دخلت الحجرة دار في نفسي هذا السؤال: ترى كم شخصا سكن هذه الغرفة قبل أن أسكن فيها؟ وكم شخصا سيحل مكاني بعدما أغادر؟ ثم قال: ما أوهى علاقتي بهذه الغرفة، وأحسست أن الغرفة بل الفندق كله شبيه بهذه الدنيا، نظهر فيه بغتة ثم نختفي. فالمقصود اللي الإنسان لما يكبر وجهة الحياة عنده ستصغر عنده الدنيا. لما يقارن الدنيا بالآخرة سيضع الدنيا في حجمها الحقيقي. لما يعرف إن وجوده هنا مؤقت ولغرض آخر سيضع الدنيا في حجمها الحقيقي، وسيضع الأحزان في حجمها الحقيقي. نحن لا نقول هذا كما ذكرنا من قبل لنتنكر للآلام. الألم موجود، لكن لا نريد أن الآلام دي تخنق الإنسان. فلما تضع الدنيا في حجمها الحقيقي تقدر تتجاوز هذه المشاكل. لذلك قرأت الإمام الرازي في تفسيره في آخر حياته بعد نهاية بعض السور يقول: ادعوا لابن محمد توفاه الله وكان ابنا بارا. ويأخذ في نظم الشعر في ابنه ومآثره. الكلام ده ابنه تقريبا توفي 603 هجرية،
الرازي نفسه توفي 606 هجرية، فكان في حالة تعب وتقريبا إحباط شديد بسبب وفاة ابنه. فأنا قلت سبحان الله، هو قاعد يقول ادعوا لابن محمد في الكتاب، فأنا قفلت الكتاب ودعيت لابنه وله. هذه هي الدنيا وده قصر الدنيا. فلا يجوز للإنسان أن يجعل الأحزان تسيطر عليه وتتحكم فيه وتخنقه. كيف يخرج من هذا الإشكال؟ بأن يضع الدنيا في حجمها الحقيقي. نسأل الله تعالى أن يهدينا جميعا سواء السبيل، اللهم آمين. لو نخرج بتؤدة وطمأنينة يا شباب، إحنا لم ينتهي الدرس، لكن نخرج بتؤدة وطمأنينة، الله يجزيكم الخير حتى تتم الترجمة. So the khatira for this morning is still a continuation of our discussion on strengthening our iman in face of sorrows and difficulties. And the insight for today is to put life in its right perspective. So one of the ways to deal with difficulties in life is to put life in its right perspective. What is that size of life? What is the right perspective of life? How do we know it? How does it show? The right perspective of life will show by recognizing that our existence on earth is temporary. And when you compare this life to the afterlife, this life becomes mathematically almost nothing. Why do you worry so much about the nothing? I mean, what is 1 compared to 1 million? What is 1 compared to 1 billion? What is 1 compared to 1 trillion? What is 1 compared to eternity? This is the comparison of life and the afterlife. I am not saying this to belittle the value and the significance of life. No, this is your field that you work in and you get the harvest in the akhirah. But what I am trying to say is, when we face sorrows, we should not surrender to these feelings in a way that damages us, in a way that ruins us. At this time, when we feel that sorrows are about to ruin our iman and to ruin our health, we should remind ourselves of what life is and put it in the right perspective and stop that cycle of thinking, of negative thinking. That is why some of the Sahaba or the Tabi'een used to say, whenever you think about death, khalas, you will not worry about riches or poverty. When you think about the after, I mean, in a way that affects you negatively. And Ibn Mas'ud radiallahu anhu used to say, everyone in this life is a guest. And your money or your assets are just wadi'ah, or trust. And the guest one day will leave and the trust will be turned back. Sheikh Muhammad al-Ghazali illustrated this idea of the temporary or the short-lived life. He said, one day I was in a hotel, and as I entered my room, I wondered and I asked myself, how many people lived in this room before? And how many people will live here after I leave? And he said, how fragile the relationship between me and this room is. And then he reminded himself that this whole life is like a hotel. This whole life is like a hotel. As you are a guest in that hotel and you do not demand to stay there forever and you're expected to leave soon in few days, you're also in this life as a guest. So make sure that you have that perspective of life and you remind yourself of that perspective of life when sorrows and difficulties
are trying to suffocate you. So this is kind of surviving skill when it comes to dealing with sorrows, to put life in its right perspective. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakum Allah khairan ajma'in.